الحكاية بدات في عشوية وين فاطمة استدعت sa future حماتها. تشيز كيك ياسر بنين، لازمك تعطيني ال recette. كانت فيق بيك نانا، قلت لها اللي من دياتك مطيبته وانت من ال pâtisserie جايبته. اشري لها يا كتجي. بالوقت فاطمة تنضم لجمعية احباء تصنيع، واخواتها امل وسيرين في رمشه عين هبطوا statut، هبطوا application، وهبطوا اخر mise à jour. امها جدلية همزت عم حسين باش يكلم ولد جارتهم الشاف ويعمل استشاره فنية. فاطمة تفاهمت مع البنات، خذات ال recette، هاو التصنيف ولا لوح. فاطمة غمزت لاخواتها ودارت ال future حماتها وقالت لازمك تعرف اللي ال recette الصحيحة هي اللي تطيب في ال four. خميس عليك يا فاطمة وزغرتوا يا نساوين. تحب في لحظة تولي صنافة؟ عليك بال 4G plus Orange، انترنت أسرع من اللي تتخيل. معاك في اللي تحبه Orange.